النهارده بيفوز على الإسماعيلي 2-0. مباراة بصراحة ضعيفة فنيًا. أداء للأهلي النهارده أداء متوسط جدًا. بيلعب على قد الماتش. طبعًا الإسماعيلي من أضعف فرق الدوري، يعني هو أضعف فريق في الدوري، هو كمان المركز الأخير في الدوري. فالإسماعيلي من فريق ضعيف جدًا، عشان كده إن الأهلي النهارده كان بيلعب بأقل مجهود، جاب جونين في الشوط الأول وريّح عليهم، ما عملش حاجة في الشوط التاني. المدرب جرب اللعيبة الجديدة زي بن عامر، ينزل الشوط التاني بصراحة كان لمساته حلوة، ونزل كريم فؤاد، ونزل برضو شريف، يشوف هيعمل ايه. شريف برضو كان بيحاول، برضو ما عرفش. اما كميش وكان وده تحس انه لاعب فيستك بصراحة، لاعب ضايع. اعتقد انه مش لاعب ضايع خالص، هيقعد 6 اشهر ويمشي، مش هيعمل اي حاجة مع الاهلي. كمان النهارده معرفش كان بينزل قعد طاهر الماتش كله ليه. طاهر ما عملش حاجة في الماتش، حطه ليه وطلعت حسين الشحات وسبت طاهر ليه؟ مش عارف يعني بصراحة. قرار غريب، ومعرفش ليه مقتنعين بطاهر الأجانب لما بيجوا مع الأهلي. كمان النهاردة كان في ماتش كان بين بيراميدز وإنبي، وخلص الماتش 2-1 لبيراميدز. جاب أهداف بيراميدز ناصر ماهر، وهدف إنبي جابه قطاي عبد الله. وكده الترتيب لغاية دلوقتي: سيراميكا الأول بواحد ب32 نقطة، والتاني بيراميدز 31 نقطة، والأهلي 30 نقطة، والزمالك 28 نقطة. بس لسه الزمالك هيلعب خلاص بعد شوية كده ماتشه مع سموحة، اللي هو المركز الخامس ب25 نقطة. الماتش ده هيحسم هل الزمالك هيطلع يرجع تاني ولا سموحة تكسب ان شاء الله، وتبقى هي المركز الرابع، والزمالك ينزل الخامس. معلش زي سيراميكا 35 نقطة مش 33 نقطة، وإن شاء الله لسه برضه هتلعب ماتشها بكرة أو بعده. ده كل حاجة لغاية دلوقتي في الدوري، وإن شاء الله بعد ما يخلص ماتشين النهاردة، اللي هو الساعة 8، ماتش المصري ووادي دجلة، وماتش سموحة والزمالك، هعمل لكم فيديو عليهم.